السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو الجديد، في هذا الفيديو حضرت هاد mini cake صغيرة كيف كتشوفوا بهذه الطريقة اللي معمرة بهاد الكريمة. صراحة كتجي رائعة. هاد ال moule ديال الكيك اللي فيهم ديك الخوية من الوسط، وديك الخوية كنعمروها هكا بهاد الكريمة، كلها باش كيعمرها الكريمة تكون متنوعة. هاد الطريقة هادي ولا هاد الكيك هذا اللي درت الصراحة جاو زوينين، جاو رائعين. نتمنى منكم تجربوهم، صراحة كيجيو هشاش، واحد المذاق فيهم رائع، ساهلين اقتصاديين، ما فيهمش حاجة كثيرة. نخليكم مع المقادير. المقادير اللي غادي نحتاج لهاد الكيك هذا اولا mini cake هي هذه كيف كتشوفوا. اول حاجة انا خديت les moules كيف كتشوفوا، خديتهم بالزبده. الزبدة من الاحسن باش ما كي العجين باش ما كيلتصقش لينا فيهم. على هذا الشكل هذا رشيتهم بالدقيق، بعد ما دهنتهم رشيتهم بهكا شوية دقيق كيف كتشوفوا، وغنخليهم على جنب. ودابا غادي نحضر الخليط. بعدا اللي غادي نحتاج هنا هي عندي ثلث الكاس الحليب، ثلث الكاس سكر سنيده وشوية ديال الملحة، ثلث ديال الكاس ديال الزيت، عندي بيضة وعندي خمارة وحده، وعندي معلقه كبيرة كاكاو المر، دقيق على حسب الخليط. صافي. هنايا اول حاجة كندير السكر سنيده، كندير هاد البيضة، نزيد هاد الفاني، نخلطهم مزيان. عاد كنزيد عليهم الزيت والحليب كيف كتشوفوا بحال هكا، كنخلطو مزيان. دابا كنزيد الزيت، والحليب، وكنخلط. هي غادي نزيد الدقيق. الدقيق ممكن ديروه على حسب الخليط، يعني عندكم ميزانكم العجين تاع هذا الكيك، اولا انا غادي نعبر بالكاس وغنشوف شحال غيهز ليا. انا هنا عمرت الكاس، غنزيد هاد sachet الخميره، هنا باقي غادي نزيد. هنا درت نص كاس وغنشوف واش غيهز ليا هاد نص كاس ولا نزيد. اول حاجة بعدا غادي نزيد هاد الكاكاو المر. بعدا عندي هنا معلقه كبيرة، غادي نزيد شوية تاع دقيق من هاد نص كاس، بحال هكا. كنشوفوا دابا باقي شوية العجينة خفيفة. غادي نزيد هاد نص ديال الكاس، كيف كتشوفوا انا دخلت هذاك نص كاس كله صافي، هزت ليا كاس ونص بالضبط، كاس ونص دقيق صافي. دابا غنجيب لداك ال moule ونعمرهم. كنجيب هاد ال moule وكنعمرهم بالمعلقه باش ندير القياس بحال هكا. ما نعمرهمش بزاف باش ما يسيحوش لينا في الفران. بحال هكا كنخلو الفراغ شوية، يعني ماشي النص، يعني كنفوتو النص ديال ال moule واحد شوية، كنفوتو النص ديال ال moule. وكنخلو هكا شوية الفراغ فين غادي تطلع لينا. تشوفوا على هذا الشكل. انا غادي نعمرهم كلهم ونرجع معاكم. انا ساليتهم دابا، عمرتهم كلهم كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. دابا غادي ندخلهم للفران وغادي نشعل عليهم، ما غنسخنو ما والو. الا كان عندكم الفران كيشعل من الفوق لتحت من الاحسن باش يطلعوا مقادين ويطيبوا من التحت ومن الفوق. الا ما كانش كيشعل من الفوق راه ديروهم الفوق وشعلوا عليهم من التحت بحال شكل الكيكه وصافي. انا غندخلهم دابا للفران. وهنايا غادي ندوز باش غادي نحضر الصلصه اولا الكريمة اللي غنعمر بها ال mini cake ديالي. هنايا درت مقلة غادي ندير فيها كاس ديال السكر سنيده، خليها هنا حتى تولي ليا كراميل. صافي غادي نقص عليها النار كيف ما كتعرفوا، وغادي نخليها حتى تولي ليا كراميل وغنرجع معكم. وهنا كيف كتشوفوا ها هو داب، ما حركته ما حتى شي حاجة، بقى غير واحد شوية من معجنه. دابا غادي نحاول غير نبرك عليه هكا حتى كيذوب لينا كله بحال هكا، ما كيتحرق ما والو، كيجي على هذا الشكل. والعافية ناقصه مزيان. دابا غندير واحد معلقه صغيرة الزبدة، غندير معلقه صغيرة ديال الزبدة. صافي كنبقى نحركها حتى كتذوب. بعد ما ذابت هاد الزبدة كيف كتشوفوا الزبدة كلها ذابت بقات كتبان. دابا غنزيد واحد كاس تاع الماء، كاس لاروب ديال الماء. ممكن ديروه سخون او ديروه عادي. غادي هنا كاس لاروب ديال الماء، غادي نخويه غير بشوية. ما غنحرك ما حتى شي حاجة، نخليها هكا حتى يذوب باش ما يتحجرش. غادي نخليه هكا حتى يذوب. دابا كيف كتشوفوا عندي هنا جوج كيسان الحليب بهذا، عندي هنا جوج كيسان الحليب غندير معاهم sachet ديال vanille، وغندير معاهم واحد جوج معالق كبار تاع النشا مايزينا. صافي وغادي نخلط مزيان، نخلطها مزيان حتى تذوب هذيك النشا. دابا غنديها باش غادي نخويها على الكراميل. كيف كتشوفوا داك الكراميل داك كله داب، ما بقى عندنا والو، مابقاش محجر ولا هكا. غادي نجيب هاد الحليب والنشا وغادي نفرغو هنا. بقى كنحرك حتى كتقال، كتولينا ثقيلة كيف كتشوفوا تقالت. بقيت كنحرك هكا كنحرك حتى كتقال وكتولي كلها كتطبخ، كتولي كلها هكا عوينات ماشي مع الجناب، تولي كلها هكا. دابا غادي نزيد هكا كاوكاو كيبقى على حسب يعني ماشي بالضبط شي حاجة، يعني مثلا واحد كاس اولا كاس وربع كاوكاو رقيق محمر ومفسخ على هذا الشكل غادي نزيدو. صافي دابا انا طفيت عليها، غادي نخلطها هاد الكاوكاو باش يتخلط مزيان ونخليها حتى كتبرد وتقال شوية، عاد غندوز نعمر بها الكيك. دابا كيف ما كتشوفوا بعد ما طابت ليا هاد الكريمة خليتها شوية بردت، ماشي بردت كاع غير دافيه. كتولي هكا ثقيلة شوية، ماشي ثقيلة بزاف وماشي كانت ماشي خفيفة بحال هكا. والكيك تاعي هما هادو بعد ما طابو. نجيب واحد الطاوه نحطهم فيها، غادي نخويهم من هاد ال moule. كيف كتشوفوا ما كيلصقوا ما والو، غير كنصوصهم هكا كيتساسوا على هاد الشكل. صراحة كيجي واحد الشكل رائع، كيجيو رطبين بحال هكا. غير هكا غير ندوروا عليهم الموس غير مع الجناب باش الا كانوا شادين شي شوية وصافي بحال هكا. بحال هكا انا غنفرغ هاد الكمية كلها ونرجع معكم. دابا غادي نعمرهم بهاد الكريمة هادي. كنهز هكا كنعمر هاد الحفيره بحال هكا على هاد الشكل هذا بحال هكا. صراحة كتجي رائعين. بحال هكا.